كلشي بخير. اتمنى تكون اموركم كلها مزيانه. والله الا انا بخير، انا ابخر من بخير، الحمد لله الحمد لله والشكر لله. عنوان الحلقة، هاد الحلقة غادي تكون زوين الصراحة. بلاتي نتقاد، بلاتي نقرب لكم، بلاتي حيت نتوما محتاجين عيني تجي في عينيك ووجهي في وجهكم باش تفهموني ونفهمكم. بزاف ديال les messages، كتير messages شفت للناس اللي دايما بيسالوا كيفاش ننساه. يعني كانت في شي relationship ما وبغات تنسى هاد الانسان باش تكمل حياتها. اولا وقبل كل شيء، انتي اللي جالسة كتسولي هاد السؤال، ça veut dire que ما عندك ما يدار. هذه اول حاجة، لانه القاعدة رقم واحد الا بغينا ننساو شي انسان ولا بغينا ننساو شي expérience، اننا كنشغلو حالنا، كنبقاو مشغولين 100%. سواء كنت كنقرا ولا كنت خدامه، نخرج من الخدمة نمشي la salle نيشان، ما نمشيش للدار. اقتضى الحال ومشيت للدار، نبقى مشغولة في الدار، ما نجلش، نبقى في الكوزينة النهار كامل. من بعد نخلي le cercle ديالي ديال الناس عامر، نبقى ديما خارجه، ديما en contact مع الناس، ما نخليش الفراغ اللي يخلي عقلي انه يفكر انه كان انسان اصلا هنايا وما بقاش اصلا. وتاني حاجة انا كنبغي نقولها، انه احنا ما كنساوش، okay، ما كايناش شي حاجة كنساوها في الحياة. حنا كنتعايشوا مع l'expérience، كتبقى une expérience دازت في الماضي، دوزناها وصافي، الله يعاون. هذه هي الحياة. اي expérience، كيف ما اي expérience، كيف l'expérience ديال انني تخرجت، كيف l'expérience ديال انني كنت في واحد الخدمة وبدلت الخدمة ومشيت لخدمة اخرى، كيف l'expérience ديال انني ولدت، كلهم كيبقاو نفس les expériences. هاد الانسان كيبقى part of your life، سواء بغيتي سواء كرهتي، mais كيبقى كذكرى. يعني une fois كتوصلي لهداك le niveau ديال انك كتفكري هاد العلاقة ولا كتفكري هاد الانسان ولا كتفكري شنو طرا لك و كتضحكي مثلا على الموضوع ولا كيجيك عادي ولا اصلا ما كتاثريش، يعني كدوي على الموضوع عادي، فصافي راك تخطيتي، صافي راه الموضوع ولا في le passé، راه مشى للعقل الباطني، ما بقاش عندك في actif في عقلك. الا باقي كتجبدي الموضوع كدي ترعدي وكدي تبكي، هو دار لي هو. وبعدا من اهم الاشياء اللي كتبين انك نسيتي هذا الانسان، ما كتبقايش تقلبي على les justifications، علاش خلاني ولا علاش تفارقنا ولا علاش هاد العلاقة اصلا سالات. هذه الحاجة رقم واحد. وما كتبقايش تلومي راسك ولا كان خصني ندير بحال هكا ولا هو كان خاصو يدير بحال هكا، ولا كتلوميه ولا كتلومي اصلا شنو طرا بيناتكم، ولا كدوي على المدابزه اللي طرات بيناتكم. صافي كيولي قلبك بارد في هذا الموضوع، كتولي تقولي صافي كنت مع هذا الانسان ما كتبش الله، الله يعاون كل واحد يشد طريقه، الله يسهل عليه. ما كتبقى لا كراهية لا حقد لا حب، كتولي مشاعر احادية جدا. هنا كنبغي نقول لك مبروك عليك، راك تقدمتي. mais غالبا بزاف البنات باقيين واقعين في هذا الفخ، انهم كيمشيو يصيفطوا message. عرفتي علاش كتصيفطي message؟ لانه ما عندك ما يدار. والله كون كنتي مشغولة النهار كامل وما كتحسيش بالملل، وعندك هكا الخدمة وعندك القراية بزاف والامتحانات وخصك تسالي وخصك تجمعي الدار وخصك تخرجي تقداي والطوموبيل خاسر خصك ديها عند ال mécanicien. ديما انا كنعطي الامثلة بالطوموبيل لانه الطوموبيل مخرجه ليا عقلي. والمدير كيعيط لك من هنا وصاحبتك كتقول لك يلا خصنا نخرجوا نمشيو نشوفوا فلان راه مريض ولا شي حاجة بحال، ما كنتيش غتفكري كاع في انك تصيفطي لي message. والله كنصيفطوا message، ما لاحظتوش انه كتصيفطوا message les ex ديالكم في الليل؟ علاش؟ لانه هو الوقت الوحيد اللي كتكونوا جالسين، let's say انكم مشغولين النهار كامل، هو الوقت الوحيد اللي كتكونوا جالسين قبل من تنعسوا وكيكون عندكم فراغ، مخكم خاوي ما فيه حتى حاجة. لا انا ملي يوصل الليل نشرب الحبة ديال المغنيسيوم ونتقلب نمشي نعس. مغنيسيوم حيت كيدوخ، كيرخي الاعصاب، ملي كيرخي الاعصاب ديالك صافي كيجيك النعاس دغيا. ما تبقاوش تعظموا الامور. لا مشى انسان صافي راه ما مكتبش لك في الحياة. واش بغيتو تبدلوا القدر، واش بغيتو تبدلوا الحاجة اللي مكتبه لك؟ الا مشى الانسان راه كنقولوا صافي الحمد لله والشكر لله. عادي انه نحسو بهذاك الاحساس، من نضغط على راسي، ما نخليش راسي الفرصة انني نرجع للور، نتقدم لقدام. راه الرجوع الى الوراء راه ما كيجيب حتى حاجة فيها الخير. انا نقول لكم هذا من اهم الاشياء اللي في العلاقه. ثاني اشي، الطاقة ديالك في العلاقه، اش من طاقة كتعطي في هذه العلاقة واش من طاقة جاية بها لهذه العلاقه. الا كنتي انت واحد الانسانة اللي شابعه عقد نفسيه، اللي كنتي كتعنفي ملي كنتي صغيره، اللي طراولك مشاكل في المدرسه، اللي تنمروا عليك، اللي هذا، وما داويتيش هاد العقد النفسية وجيتي دخلتي في واحد العلاقه، راه صدقيني انه هذاك الانسان اللي انت غادي تعرفي عليه غادي يكون كيحمل نفس الصفات ديال هذاك العقد اللي عشتيها، وغتعيشي نفس l'expérience مرة اخرى. علاش دائما كتشوفوا واحد الانسانة اللي كانت دائما كتشكى انه مثلا انا بابا كان كيضربني ملي كنت صغيره، كتزوج بواحد كيضربها؟ وحده كانت كتقول لك مثلا انا بابا دائما كان كيعيرني بشي كلمات خايبين، كتزوج بواحد كيعيرها. علاش؟ لانه ما عطاتش وقت لراسها انه تداوي راسها. هاد المواضيع كتداوى، هاد المواضيع كتداوى ب des thérapies. وانتيا ملي كتمشي تزوجي بواحد وهداك الواحد كيدوز عليك نفس الحاجة اللي دوز عليك مثلا فرد من العائله، فانت كترجعي واحد الذكريات قديمة في المخ، المخ كيجيبها لقدام. راه المخ راه داير بحال شي سكه، كاينين شي افكار كيرجعوا من اللور، شي افكار كيجيبهم لقدام. انت هاد الافكار كتعاودي تجيبهم قدام، فكتعاودي tu revis le moment ديال le passé مرة اخرى، كيبداو يرجعوا لك هذوك الذكريات ديال العنف وكيفاش باك كان كيعنفك و la méthode كيفاش، وكتبدا ترجع لك هذيك الهضرة خايبة في راسك وكتبداي تسمعيها في راسك وداك الشيء. donc القاعدة العامه، ما ندخل في حتى شي علاقة حتى نداوي راسي. وصدقوني، شوفوا ملي كتعبوا على l'énergie ديالكم وملي كتولي l'énergie ديالكم زوينه، راه الناس كيجيو يقلبوا عليكم. عرفتي علاش؟ حيت you are spreading واحد ال happiness، واحد ال joy حداك، فالناس كيبغيو يجيو لهذاك البحر اللي داير بيك، كيبغيو يجيو لهذيك l'énergie اللي داير بيك، لانها زوينه، لانهم emotionally، mentally كيرتاحوا ملي كيكونوا تما كاينه معاك. فهما كيجيو يقلبوا عليك، وهما كيجيو باغيين يدويو معاك، وهما باغيين يتعرفوا عليك وباغيين يعرفوك اش تكون نتيا. فالطاقه ديالك شي حاجة مهمة جدا. let's say انه انت ما عندك حتى شي عقد وبغيتي غير تخدمي على الطاقة ديالك باش تكوني positive، لانه انت انسانه متشائمه في الحياه. كيفاش كنخدموا على الطاقه؟ كتبدا من الجسد ديالنا ومن العقل ديالنا. نمي عقلي، بقاو تقراو الكتوبه. شو انا ما كتقدوش تقراو الكتوبه، غير سمعوا les podcasts. عرفتي les podcasts راه ولاو partout، كل بودكاست راه كيزيدك، لا ما زادك راه ما غينقصكش littéralement. الا ما عندكمش الوقت باش تسمعوا les podcasts، وديروا les écouteurs في ودنيكم وانتم كتشقاو ولا غاديين في الطوموبيل ولا طالعين في les moyens de transport ولا شي حاجه، وانتم كتسمعوا كتزادك معلومه. ماشي فحال انا غا جالسة ما كيتزادني حتى حاجه، y a pas de valeur ajoutée فيا. هذه اهم حاجه. تاني حاجه، كيفاش نجيب طاقة زوينه؟ الرياضه. une fois كنكون انا confident في الجسد ديالي، راه هاد la confidence كتخرج، كتبان في الشخصية ديالي، كتبان في الطريقة كيفاش كنتمشى، كتبان في my body language، كتبان في الطريقة كيفاش كندوي، كيفاش كنتحاور مع الناس، وكيفاش كنعطي الراي ديالي. التغذيه، يكون عندي تغذية زوينه، ماشي غير كنخبص في الماكله، كناكل n'importe quoi. راه l'hygiène de vie c'est quelque chose qui donne طاقة جميله. الناس دائما كيتفاداو، ماشي كيتفاداو، كيهملوا l'hygiène de vie. الا ما عندكش une hygiène de vie، الا ما عندكش واحد la routine اللي une fois كتكوني فيها كتكوني فرحانه، نسي عليا الناس. كندوي على la routine ديالك. انا مثلا عندي واحد الروتين كنديرها كل جمعه كتريحني. كنجمع الدار، كنغسل الدار، كنغسلها كامله، كندير le grand ménage، كنجبد كاع البلاكارات، كاع الحوايج كنعاود نستفهم. عرفتو الجمعة بالليل ملي كنعس راه واحد الراحة كنحس بها. كندوز، شتو الا ما جمعتش الدار نهار الجمعة ما كندوزش week-end زوين، ما كيعجبنيش ال week-end. اما تخيلي معايا الدار زوينة وريحتها نقية والماعن مجموعين وما كايناش شي ريحه خايبة في الدار. وهاد الطاقة كلها غادي تكملي بها ال week-end كامل، ف of course weekend ك غيكون كله زوين. الحاجة الثانية my comfort zone هي ملي كنصور. انايا الحمد لله لقيت ال comfort zone ديالي، والانسان دائما خاصو يطمح باش يلقى ال comfort zone ديالو والشيء اللي كيرتاح فيه. انا ملي كنجلس وكنحط هذا المايك وكنبقى ندوي، هذه كتكون راحة بالنسبة ليا، لانه انا واحد الانسانة اللي عزيز عليا نشارك المعلومة مع الناس التانيين، و le fait ديال انه كنكون متحمسة انه نعطيك المعلومة، هادشي كيعطيني انا راحة. فدايما الانسان يقلب على ال comfort zone ديالو ويقلب على شنو الحاجة اللي كتخليه مرتاح، اللي كتخليه يوصل لهذيك القمه ولا هذاك ال level ديال ال happiness اللي غيعطيه السكون الداخلي. في الاخر شوفوا، دائما عطيو قيمة لراسكم، القيمة شي حاجة مهمة، كرامتك قبل كل شيء، الله يخليكم كرامتكم قبل كل شيء. راه كل شيء كيسالي، كل شيء كيسالي، ولكن كتبقاي انتي مع راسك. فحافظي على راسك وحافظي على قيمتك وحافظي على كرامتك، لانه صافي الا ما مكتبش لك شي انسان واخا يكونوا فيه كاع ايجابيات ديال الدنيا وما فيه حتى شي سلبية، انا متاكدة فيه شي سلبيات لانه ما كاينش شي واحد ما فيهش سلبيات، ولكن let's say انت ما شفتيش فيه دوك السلبيات، راه كل راه مخبيه فيه شي حاجة اللي ربي ما بغاكش تشوفيها، ولا اللي ربي عارفك غادي تعذبي فيها وغادي تقهري فيها. راه ربي كيدير لينا اللي فيها الخير. امنوا بالله وامنوا بالقدر وامنوا بداكشي اللي كيطيح عليكم ولا اللي كيطرى ليكم، لانه كل حاجة فيها حكمه، والحكمة مهمة جدا.